Salam alaikum, Brok Awasharkom. Mes chers élèves des troncs communs sciences français, dans cette leçon de la reproduction chez les angiospermes, la reproduction chez les angiospermes. Les angiospermes sont des plantes à fleurs. La fleur, elle est renfermée. La fleur elle se transforme en graine, ou la graine elle est renfermée dans le fruit chez cette plante. Bon, on va voir les différentes fleurs chez les angiospermes. Les fleurs chez les angiospermes, elles diffèrent par la structure, la forme et la couleur des fleurs. Voilà des fleurs qui sont simples, comme celle-là, cette fleur. Voilà. Elles sont des fleurs simples. Il y a des fleurs composées. هذه c'est une fleur composée. هذه c'est une fleur composée. Voilà. كاين بزاف des petites fleurs qui constituent cette fleur. C'est une fleur composée. Cette fleur, c'est une fleur qui est simple, d'hibiscus. La fleur d'hibiscus, elle est simple. La fleur d'orangier, elle est aussi simple. Cette fleur, elle est simple. Bon, mais les constituants de la fleur restent les mêmes. La couleur, ils diffèrent par leur couleur, leur structure, leur forme, mais les constituants de la fleur, les organes reproducteurs et les organes protecteurs, restent les mêmes. Voilà, on va faire la dissection de la fleur chez les angiospermes. Voilà, on va faire la dissection de cette fleur. Cette fleur, elle est constituée, c'est une fleur qui est une fleur bisexuée, c'est-à-dire c'est une fleur bisexuée car il contient les organes reproducteurs femelles. C'est là les organes reproducteurs femelles, qui est le pistil, et les organes reproducteurs mâles. C'est une fleur bisexuée. Donc, il y a des fleurs qui sont des fleurs unisexuées. Les fleurs unisexuées, les fleurs sont des fleurs bisexuées. Bon, on va faire la dissection de cette fleur. Voilà. Ça هادو اللي غنحيد دابا الاولين، هاد الاولين اللي كاينين لتحت ce sont les bractées. كيما قلت لكم هذا هو العمل اللي قلت لكم ديروا. غتشد هاد لي بغاكتي وتحيدهم كاملين. فوالا لي بغاكتي، فوالا هادو لي بغاكتي، تشوفوا معايا لي بغاكتي هاهما. تشدهم كلهم تحيدهم بحال هكا ودير ليهم واحد الميكا من فوق منهم وتلصقهم. فوالا بغاكتي، فوالا راني جمعتهم كلهم. تجمعهم دير لهم واحد الميكا اللي هي خلي كل وحده باينه هكا، ودير لهم واحد الميكا اللي هي ديك الميكا اللي هي دايره اللي هي ترانسبارونت، وتلصقهم وتكتب لي بغاكتي تحت منهم لي بغاكتي. ندوزو عاوتاني سميتو لا كورون الاخرى. غادي تاخد لي راهم يصون ملاصقين من التحت. غتاخد عندنا هنايا كاينين 5 ها هما. فوالا هادو حيت ملصقين، انا غادي نحاول كاع نحيدهم كلهم. هادو لي سيبال. فوالا لي سيبال ها هما 4 وها 5 ديال لي سيبال، ويسون اكولي ملاصقين الجهه التحتانيه. هادو لي سيبال هما. غدير لي بيت هادو لي بغاكتي لي سيبال، وتندوزو لي بيتال. لي بيتال تا هما راهم ملصقين من التحت. انا غنجبدهم. Voilà les bractées, les sépales.
لي بيتال انا نحط دابا لي بيتال الفوق. اش بقى ليا هنا؟ بقى ليا لي زورغان. هنا هذا لو بيدونكيل، هذا اللي هنا لتحت لو بيدونكيل، وهذا هنا اللي كاين هنايا الداخل ديالو كاين لوفير. هيا لوفير، هذا لو ستيل، وهادو اللي هنايا كاينين 5 سيبال، هما لي سيبال فوق. فوالا لي ستيغمات ستيل. واش نقول انا السيبال لا تنخربق. لا كاين لي ستيل هنايا داك واحد الفيل اللي كيكونوا لاصقين فيه هاد لي ستيغمات. كاين ستيل، وكاين هنا كما كتشوفوا هنايا ستيغمات. هنا لو ستيغمات راه كاينين هنايا 5 ديال لي ستيغمات. وعندنا هذا هو لورغان ريبرودكتور فيميل. ولورغان ريبرودكتور مال هنا ما كتشوفوا لي فيلي، هما هادو لي فيلي، هما هادو اللي هما رقاقين، فيلي كاينين رقاقين هنا، ولي فيلي لاصقين فيهم هادو اللي صفرين هما لي زونتير. اذا هذاك لورغان ريبرودكتور مال، والاخر لورغان ريبرودكتور فيميل لي كونستيتي بار ستيل اي ستيغمات. او لوفير لا لتحت، لوفير فيها جوج ديال لي كاربين، ستيغمات فوق كاين ستيغمات، وكاين ستيل واحد الخط ابيض هنايا دابا نوريه لكم. ها هو هنا باين مزيان، ها هو شفتوه، هذا ستيل ها هو، ستيغمات ها هو الفوق، ولوفير ها هي هنا باينه لوفير ها هي. هنا بالنسبه داخل لوفير كاين هنايا لي كاربيل، كاين دو كاربيل، وداخل لي كاربيل كاينين لي زوفيل. شكرا كاين 3 زوفيل هادجي و 3 زوفيل الجهه الاخرى. هاد خصني الميكروسكوب باش نشوف داكشي مزيان. اذا هنا هادو لي زورغان ريبرودكتور هما هادو لي ستيغمات ولوفير ولو ستيل. وكاينين لي زورغان ريبرودكتور مال هما هادو اللي دايرين هنا اللي هما بالصفر. هنا كاين فيهم لو فيلي و لونتير. دونك هادو هما، هذه هي لا ديسيكسيون شي لا بلونت ديبيسكوس. فوالا لي كونستيتيون ديال لا بلونت. الا بغينا نشوفوهم ها هما فوالا. هادو خليهم هنا هكا، فوالا. هذا فوالا لو بيدونكيل. غنعاود ندير سميتو ديالهم، نعاود نعطي السميه ديال هاد لي كونستيتيون كاملين. هذا لو بيدونكيل، فوالا بيدونكيل. هادو لي بغاكتي، هادو هنا اللي بالخضر، هادو هاد الصغيورين اللي بالخضر، هادو لي بغاكتي، هادو لي بغاكتي، هادو سون لي بغاكتي. هادو لي سيبال اللي بالخضر، هادو الكبار، هادو لي سيبال. هادو راه حنا عندنا 5 د لي سيبال لي سون كولي للتحت، لاصقين من التحت. عندنا هادو 5 بيتال هما حمرين. وعندنا هنا هادو هاد لي زورغان ريبرودكتور. هنا عندنا لورغان، هذا لو ريسيبتاكل، هذا اللي محطوطه فيها، هذا هو اللي محطوط فيه. هنا راه باين مزيان هنايا. هذا الكرسي ديال الزهر هو اللي كتشوفوه داير هكا، هذا كرسي الزهر. هذا سميتو راه باين هنايا كاع محطوطه فيه فوق منه لوفير. هذاك سميتو لو ريسيبتاكل، اذا كاين عندي هنايا لوفير كاين لداخل، وكاين لو ستيل، وكاين ستيغمات هنا الفوق، وكاين لي زورغان ريبرودكتور مال هما هادو. هما كاين لي فيلي سون توس سابيل دي زونتير، يعني لونسومبل سميتو لوندروسي. هادي لا ديسيكسيون ديال لا فلور. نساليو من لا ديسيكسيون ديال لا فلور، كنحيدو لا ديسيكسيون. الا بغيتو نعطيكم لي سميتو هادو، سميتهم لي سيبال، نو ماشي لي سيبال، هاد الحمرين بيتال، كاينين عندنا 5. هادو سيبال، ما عرفتش واش كتشوفوا ولا لا. هادو لي سيبال، هادو سيبال، هادو بيتال، هادو براكتي،
وهذا بيدونكول، هذا بيدونكول، وهذا l'organe reproducteur mâle و l'organe reproducteur femelle. Les organes reproducteurs هادو s'appellent les anthères. Anthères هادو هما l'ensemble des anthères s'appelle androcée. وكاين le pistil qui est l'organe reproducteur femelle. هادو هي لا ديسيكسيون عند هاد لا بلونت هادي ديال ديبيسكوس. فوالا لا ديسيكسيون ديالها. هادو هما لي زورغان ديالهم، حفظوهم مزيان، وخصكم ماشي غير هادي، بزاف ديال لي بلون ديروا ليهم لا ديسيكسيون. هادو لي سيبا هاهما لي باغاكتي، مرة كنلقاوهم، كاين بارفوا ما كنلقاهمش. كاين لي سيبال دايما تلقاوهم، بارفوا ما كنلقاو ليهم لا كولور فيرت، بعض المرات كنلقاو لا كولور ني با فيرت، اون اوتر كولور، بارفوا ما كنلقاوهمش كاع. وهنا بارفوا كنلقاو لا كولور ديالهم بحال لا كولور ديال لي بيتال، وتما غنسموهم، نقدروا نعطيهم السميه ديال تيبال، بجوجهم لي سيبال زائد لي بيتال نعطيهم السميه ديال تيبال. وعندنا البيدونكول، هو هذا الخط هذا اللي هاز اللي تنشدوا منه النبته، هذا بيدونكول، هذا هو البيدونكول. وهنا هذه لوفير، وكاين واحد ستيل هنا، وكاين ستيغمات. هادو كلهم تيكونوا ما نسميه البيستيل، هو لورغان ريبرودكتور فيميل. وكاينين هاد لونسومبل ديال لي زيتامين، لونسومبل دي زيتامين فيهم لونتير، هذا هو الصفر اللي الفوقاني لونتير زائد فيلي، لونتير زائد فيلي تيعطيو ما نسميه ب ايتامين. ليتامين هو لورغان ريبرودكتور فيميل، انتير هو الفوق زائد الفيلي هو داك الخيط اللي شاد لونتير. هادو لونسومبل ديالهم تيعطيو نسميوه ايتامين. لو بيستيل راه مكون من 3 ديال الحوايج، كاين اوفير هنا لداخل، لوفير و لو ستيل و لو ستيغمات الفوق. ثم هادو دونك هادو لي زورغان ريبرودكتور مال و فيميل هنا كاينين. وهادو هادي الحمرين وهاد الخضرين خصوصا لي زورغان بروتيكتور، يعني البروتيج لا فلور، ولا لي بروتيج لي زورغان ريبرودكتور، يعني ما معنى البروتيج تيحميوهم. بون هادي لا ديسيكسيون ديال هاد لا فلور ديبيسكوس، لا ديسيكسيون ديالها يعني التشريح ديالها. دابا غندوزو هاد لا فلور نيت، وغنمشيو نديرو الرسم ديالها. غنديرو لها اون كوب لونجيتيدينال، ها هي لا كوب لونجيتيدينال ديال لا فلور، فوالا ها هي لا فلور، درت ليها اون كوب لونجيتيدينال، قطعتها بشكل طولي، اون كوب لونجيتيدينال ديال لا فلور، وغندير ليها غادي نرسمها. ها هي لا فلور غادي نرسمها، هو معايا لا فلور انا رسمتها. فوالا الرسم ديال لا فلور راني رسمتها، كنكون شاده نشدها هكا وترسم. هنا كاين لتحت لو بيدونكول، لو بيدونكول مكتوباش مزيان، كتبوها مزيان راه عندكم. بيدونكول عندنا لو ريسيبتاكل، يعني كرسي الزهره، هذا اللي محطوط فوقو، حطات فوق منه لو بيستيل ريسيبتاكل، ولا محطوط منه لوفير. وكاين هنا لو براكتي، هذا عنده اللون خضر تتلونوه بالخضر. وعندنا لو سيبال، لو سيبال تا هو بالخضر، بيان سور لو سيبال تيكون هنا لو سيبال لاصق وتا هو بالخضر. وكاين عندنا لو سميتو لي بيتال، بيتال هو ها هو لا كولور ديالو الي روج، couleur ديالو rouge pétale. L'ensemble des pétales s'appelle corolle. L'ensemble des sépales s'appelle calice. Les étamines, les étamines كلهم l'ensemble ديال les étamines s'appelle androcée. وعندنا كل étamine مكون من انتر زائد فيلي، انتر زائد فيلي. هاد اللي بالصفر هنايا هادي انتر، ولتحت هذاك الخيط اللي شاد لونتر سميتو فيلي. ثم لورغان ريبرودكتور فيميل ها هو في الجهه الاخرى. كاين عندي هنا هذه كلها اوفير، وداخل لوفير كتشوفوا هنا كاينين دو كافيتي، جوج ديال لي كافيتي كي سابيل لي كاربيل، وحده وحده، وشاك كاربيل فيها مجموعه من لي زوفيل. هاد النقيطات الكحلين هادو سون لي زوفيل، هاد لي زوفيل هادو هاني كتبتها هنا اوفيل. وعندي اوفير هو هاد لونسومبل كله اوفير، و لوفير زائد لو ستيل، لو ستيل داك الخيط اللي كاين لداخل، ها هو ها لو ستيل، هذا حتى هو هذا ستيل، هذا ستيل. وهذا براسو حتى هو نعتبروه ان ستيل لان داخل فيه داك الخيط اللي جاي من ستيل، فوالا هذا لو ستيل. و
ولو ستيغمات. الستيغمات هما هاد الحمري اللي الفوق كاع ستيغمات. اذا ستيل لوفر ستيل ستيغمات لونسومبل تيكون ما نسميه البيستيل، هو لورغان ريبرودكتور فمال. والا كانوا عندنا بزاف تنسميهم جينيسي. هذه لا ستركتور دو لا فلور ديبيسكوس. دابا الا بغينا نديرو هاد لا فلور هادي، بغينا نديرو ليها لو دياغرام فلورال ديالها. تنمشيو تنشوفو لا فلور، غنشوفو عندنا لي براكتي هما، تنشوفو لا ديسبوزيسيون ديال لي براكتي. ها البراكتي، شوف البراكتي جا ما بين هادي وهادي، براكتي ها هو جا ما بين هاد ما بين هاد لو سيبال وهاد لو سيبال. عندنا 5 براكتي. الا جينا نشوفو هاد لي سيبال شحال عندنا من سيبال، تنلقاو كاينين 5، 1 2 3 4 5 ديال لي سيبال. تنمشي تندير هادي، نشوف هادي تلقاها ما بين سيبال و سيبال. اذا خصني نحط هنا ما بين هادي وهادي، نحط هادي لي بريسيزمون ما بين هادي وهادي، خصني نحط ان بيتال. ما بين هادي وهادي نحط بيتال، ما بين هادي وهادي، هادي هي لا بلي جوست كاع. هادي ما بين هادي وهادي غنحط ان بيتال، وما بين هادي وهادي نحط ان بيتال. فهمتيو؟ اذا حتى تندير لي 5 بيتال ديالي، لان عندي 5، 1 2 3 ها 4 ها 5، شفتيهم 5 ديال لي بيتال عندي، 5 بيتال. عندي 5 سيبال و 5 بيتال. و لي زونتير، لي زونتير راه عندي بزاف، اذا غندير ان اونتير. وعندي لي كاربيل كما قلت لكم، كاين 2 كاربيل. هاد لي كاربيل هما كاينين عندي هنايا، بيان سور هاد لي كاربيل راه فيهم دي زوفيل، انا ماشي شغلي في زوفيل، تنشوف غير لي كاربيل. اذا من تندير لو دياغرام فلورال ديالي تندوز، شفتوا لو دياغرام فلورال ديالي ها هو. عندي لي سيبال 1 2 3 4 5 ديال لي سيبال تنديرهم في واحد الدائره. وعندي عندي 5 بيتال هما. وعندي لي زيتامين ان ايتامين تندير بزاف لان ما عنديش واحد العدد اللي هو محدود. ثم عندي لي كاربيل، كاينين 2 كاربيل. لي براكتي انا كنشوف كاين عندي تما كاينات 5 ديال لي براكتي، ولي براكتي لقيتهم ما بين كاينين تيتوجدوا ما بين لي سيبال. اذا غنحطهم هنايا، ندير لهم دويوره ونحطهم. هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديالهم. اذا عندي هنايا في لا فورميل فلورال، هذا لو دياغرام فلورال. لا فورميل فلورال تشوفوها، لا فورميل فلورال عندي 5 سيبال بلس 5 بيتال بلس ان ايتامين بلس 2 كاربيل. هذه هي لا فورميل فلورال ديالي. اذا وهذا هو، راح نكونوا سالينا داك الفيديو ديال هاد لا فلور.